انا ما نتوش بكري وحرتوش طيبوا، غير ديروا هاد الوصفة، توجد في ربع ساعة وبزاف بنينه. سلام البنات، شطيطحه بطاطا حمراء بالزيتون والدجاج. خديت لهنا ثلاث فصوص تاع الثوم، درت لهم ملح، فلفل كحل، شوية فلفل عكري، واللي تحبها حارة دير فلفل دريس، وشوية زيت، وراني خليتهم يتقلاو شوية برك تاع الدجاج تاعي يتبلوا مع هاد الثوم. زيد معاهم ملعقة كبيرة طماطم مصبره، وما ننساش تاني كداك الزيتون. هما راهم يتقلاو وانا نروح نقطع البطاطا ديالي. ها هي البطاطا تاعي، شوفوا كيفاش قطعتها، قطعتها هكا مثلثات كشغل. نمرق الدجاج تاعي، نخليه يطيب، ومن بعد نرمي له هذيك البطاطا يطيب معاه حتى تشرب كاع هذيك المرقه ونطفي عليه. شطيطحه بطاطا تاعنا راهي واجدة. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، جربوها وخلوا لي تعليقاتكم.